هذا واصل كونكر وبس يهايط، قاضي هالمحادثه كلها هياط، كلها هياط. اجل دق خراب انه لو عندي وقت والله يومين اجيبه، بس والله ما عندي وقت والله العظيم. اخر شيء قلت له تعال جيب روم وتعال جلدك، قال لي عندي ماشي هسه شوي وسوي. ما اريد. ثق واعتقد ابيع الحساب بالجهاز اسوي مصرف اذا اخذت تعال. لا لا والله. ما اريد طبايب بس تجي قواك. انا ايش قد ما مخرب نزلات، قسما بالله يمكن بالسنة صار لي بنات بنيه ورب بنيه، شفت تنوره قصيرة ورب شفت، اموت على البنات انا والله العظيم، احب البنات والله احب البنات. والكعبة شباب، انا اول ما اصير رئيس وزراء شو اسوي؟ راح اقدس المراة، ثم امر ولا ما اقدس، ثم القضاء ثم القضاء على المرأة في نفس الوقت. اي سبع يطلع دم، السبع يطلع دم، السبع يطلع. ما له علاقة، انا ما له علاقة، انا ما له علاقة والله، ما له علاقة رجال، ما له علاقة يا معفن، ما له علاقة يا معفن. بعد انقطاع شهر كامل عن ميس ببجي رجعنا. غلطان قلبه عالشوق على غرام على غرام، قلت لك احبك للموت. ابلع عليك ابلع، فقرقر قم ابلع. انه بقطر قطر والقران شباب كنت احب قطرية والله العظيم، كنت احب قطرية وتحبني. نسولف وهاي والله العظيم تعاركنا على شغله وتفارقنا. تقول والله العظيم حسون ابوي بدل جكساره بمطي، بعير يا مطي، بعير والله العظيم بدلها ببعير. يعني الله يطيح حظك اي والله. عوف عوف لا تضرب، عوف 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 عوف. هاي باقر باقر بقرة باقر بقرة باقر بقرة باقر بقرة باقر. سكاب تشلبت ايش بيك؟ بقرة باقر بقرة باقر بقرة، وينك بقرة؟ كافي خرب كفرني. باقر بقرة باقر، وين هذا؟ باقر بقرة باقر بقرة باقر بقرة باقر بقرة. دبلع يلا يا فوت. عود هو لاعب وحاط له كونكر مال season 12، درع درع، شوف ايش لابس انت، كانك ابو شي ابو اللبن والله. ما فاتح خراب عنه. لا، المعفن والله ذاك الضك ويعت امي يا ابوي، الاهرم من جلدك جلد والله. المعفن كان ثلاجي والله. اقعد ليك لابس الابيض كانك ابو الكونكر، ابو الكونكر. انا اختفيت انا اختفيت انا اختفيت. ورب زربه على غلطة امك لكم. هذا ذا يمكن هذا رئيس ال clan، ذا رئيس ال clan ما تلف مخصبك باقي ال clan شنو؟ لا لا الكعبة فزعة جتنا فزعة. لا الكعبة والكعبة ذول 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 اذا عراقيين راح يرقعون بالنعال، بس اذا مو عراقيين هم يرقعون بالنعال. على الدرجة اصعد تعال. ابلع ابلع يا المعفن ابلع ابلع، لابس الازرق كانكم سبع عيون هاي تتعلق بالحائط والله، انت مكانك مو بالحائط والله. هذا مين؟ ابلع ابلع لكم انتم clan زربه، لك والله قلت على رئيس clan عفطوس. وانا مش زعلان والله انا مش زعلان، اصلا انا حيوان، ما ريلي ريلي انا حيوان. هذا واصل كونكر وبس يهايط قاضي هالمحادثه كلها هياط، كلها هياط. اجل دق خراب انه لو عندي وقت والله يومين اجيبه، بس والله ما عندي وقت والله العظيم. اخر شيء قلت له تعال جيب روم وتعال جلدك، قال لي عندي ماشي هسه شوي وسوي. ما اريد. ثق واعتقد ابيع الحساب بالجهاز اسوي مصرف اذا اخذت تعال. لا لا والله. ما اريد طبايب بس تجي قواك. هذا حلاوة لك والله، والله اعتبره حلاوة. هذا حلويات طعميه لقطة لك والله. شايف لما نذب الطير لقط على مود الصيده؟ درج عليك ارجع تعيمنت بوش، قسما بالله اذا ما بقيتك على الواحد امو ما جايبتني والله. ارجع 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 لك ارجع ارجع والله على الواحد اليوم، على الواحد رسمه ما يبوش، ما انا بوش لك والله، ما طول ما تبوش انا بوش لك والله، ما بقيك على الواحد اليوم، ما طب لك لا جوا والحسن. راح على ابوي. يلا اذا ما تبوش هم طفلك والله. بوش بوش بوش، تعال متكمبر برنقل هنا، ماكو مكمبر. ارجع عليك، ارجع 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 ارجع. انت والله العظيم ضجت والكعبة ضجت. انا ما راح اضيع بيك وقت الميس هذا، والكعبة ضحك وناسه والكعبة. ارجع ارجع ارجع، والكعبة انا كفر اضيع بيك وقت الميس، والله العظيم عاد اضحك واتونس وين العم، ولا هنا اجلدك ولا اضيع وقت عليك والله العظيم. نلعب رنقل والكعبة، خلينا نتونس هناك وناسه يا الربع، والكعبة ميس وضحك وضرب يا الربع. تدرون صار لي قد ما مخرب نزلات؟ قسما بالله يمكن بالسنة صار لي بنات بنيه ورب بنيه. شوف التنوره قصيرة ورب، شوف التنوره، اموت على البنات انا والله العظيم، احب البنات والله احب البنات. والكعبة شباب، انا اول ما اصير رئيس وزراء شو اسوي؟ راح اقدس المراة، ثم امر ولا ما اقدس، ثم القضاء، ثم القضاء على المرأة في نفس الوقت. ورب الله خرب النزله مالتن. وين هن؟ وين يوم يكون داهر الصاب كان وداهر الدهر كان ان شاء الله. وين نزلن؟ هلا شوف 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 النزاكه بالنزله يا رب. شوف يا عمره هسه اجي بس اشوف خواتك، والله احب كان ثلاثة كان اثنين وخواتك والكعبة. يا عمري يا عمري، ايران ايران والعراق لا يمكن. اموت على الايرانيات، اموت على الايرانيات والكعبة، اموت على الايرانيات والله العظيم. انا دائما اصدقائي يقولون لي خل نروح لايران هناك صيغة صيغة شيخه سينا، انا ما ادري والكعبة. جت اختك جت اختك، والله احب كان، احب كان اثنين كان، والله العظيم احب كان اثنين كان. يا عمري يا عمري، فدوه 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 بعد تنوره يا رب، بعد تنوره فدوه لله. تعال طبي المخت جخون والكعبة، جخون والكعبة. ابلع ابلع ابلع. علاوي علاوي منين بالله؟ منين هذا علاوي؟ ماخذ خوله بعرضك علاوي، حاصل لك اثنين سعوديات، وين تريد بيهن؟ يا ولد اوقف الفرح دمجني. هاي بوقف من دهر اصابك ودهر الدهرك ان شاء الله. يا ولد ابلع، بقول لك اثنين، حاصل لك اثنين سعوديات، وين تريد بيهن؟ وما ماخذ المنطقة ما حد بيهن. ها شو محصل من المسكله بربك؟ شو تحصل؟ انت محصل لي؟ انت هسه شو جاي ادق عليك انا وانت ما حصل لي، جاي اقول لك شو محصل منكم؟ فلك فلك ان شاء الله. وين الفرخات؟ الفرخات وين؟ ولك الفرخات وين راح يوم يكون دهر؟ حضرني الفرخات تعال. وين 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 ولك وين؟ قدامك تعال تعال. يا عمري يا عمري، شوف شوف شلون لابده يا عمري. طيب فنشن علاوي، فنشن طبعا تفنشن، لعب صاحبنا فاصل. يلا علاوي علاوي راح اضرب علاوي، اضرب وك لا لا اضرب علاوي والله. لا لا عيب عيب. وكنت بس لا اليوتيوبر شو اسمك؟ حسون. لقد وقعنا في الفخ. لقد وقعنا ايه؟ لقد وقعنا في الفخ. شوف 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 ربك ناس تنزل هنا وشرف امه، اول مرة اشوف ناس تنزل هنا والكعبة. هاي شنو هاي؟ خرا خرا هيك ام4 خايسة والله العظيم. انا ضابط ايمه على الاس كي اس والمني، هاي الاسلحة زبالة ما العب بلعب والله. لو مو والله لو عندي اس كي اس لو ماني، لا انت ولا ابوك يقدر يدمجني. ابلع غير اعطيته واحدة شوتين، غير اعطيته واحدة شوتين، شطي بعد كليته، تعطيه كليتي يلا يموت، شطي بعد غير اعطيته شوتين. وهاي فلوله جت تزحف من طريبي جت ولي هسه ما ميته. وقف ها الخايس لبس انتباه. هذا شو اسمه؟ لا جعت هذا يستهزئ بالسوريين الوسخ اللي خاب تروح فدوه لنهار السوريين، تروح فدوه زربة مدينة الشام، خايب تروح فدوه القندره الشك واحد سوري يتنمر ويحشش عد علاجين قبري والله، خاب تروح فدوه لنعالهم والله. هو لو مو الحرب والهاي لا انت ولا ابوك يقدر يتجاوز او يذكر السوريين. غلطان قلبه عالشوق على غرام. والله لو يجي ويانا. يا هو لا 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 هذا قمصته اذا طخت توقع من قد ما قديمة. شوف شلون جمز يوم يكون دار الديرة ان شاء الله. هذا حمايت هذا صاحبك وربي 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 ما عنده والكعبة والكعبة ما عنده. تعال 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 يموت. هاي قمصتك من طلعتها من الهدوم. ابلع طوف احمد تعال طوف علي طوف علي طوف علي لك طوف علي طوف وياي طوف وياي. ادري هو الكعبة. يا خير يا ولد الخير على هالدقه الجايفه. بوي فنشه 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 والكعبة خلي يولي فنشه فنشه لك مو هذا مو هذا. ام داني ام داني. لك هذا شعلي شعلي هذا فنشنا هذا. انت خنزير. على طلع خنزير. finish هذا بين ما احميك، والله احميك، بس finish هذا. ذكرش علي، ارجع. ابلع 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 يا المعفف، لك فنشه فنشه، هذا فنشه. عليك هالسون. لك فنشه فنشه فنشه، تعال فنشه تعال، لك finish هذا فنشه. لك مو انا هذاك مو انا، هذا خليني احميك. ابلع يا الخايس ابلع. لك فنشه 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 فنشه. ابن الفتيلة فقر ابن الفقر. يا بعد عمري يا بعد عمري، هاك بالسلاح، هاك بالسلاح. يلا بوكسات، يلا بعد نص دم، والله تقدر، والله تقدر، ورب تقدر، عندي نص دم. راح اسوي شيء اسمه الملاكمه والله. ايش مالك انت بتكون الغسل؟ لك هلا هلا، شوف شلون يطربد، شوف شوف، تقول جراده والله. قل له تعال، قل له تعال، قل له تعال، قل له تعال، قفز له قفز له، لا تقتله، قل له تعال، قل له تعال تعال تعال، ما تحالف يا الصخر، تحالف يا زربة النعية، تحالف يا قندرة، تعالف يا معفن، يا معفن، يا قندرة، يا زربة النعية، يا بعرور الطلي، يا كل شيء سوء، كل خيسة بالدنيا انت هي والله مثل الموت. تحالف تعال تعال تعال، شلون حاجة بربع صرت سماعة مال حاجة بربع صرت والله. السبع يطلع دم، السبع يطلع دم، السبع يطلع، ما له علاقة، انا ما له علاقة، انا ما له علاقة، والله ما له علاقة، رجال ما له علاقة يا معفن، ما له علاقة يا معفن، يا معفن ما له علاقة، ما له علاقة، انا شعلي تضربني، انا شعلي، انا جاي اصير بيكم رجال فاعل خير، جاي اصير خير بيكم واشوف من الاقوى بيكم، بس انت معفن، انت واحد معفن. لك ايش بيك يا جماعة ببجي؟ لا يتحاجون لا يسولفون، لك انتم شاربين نفوط تكبسلون وتطبون للعبة، تشمون ببالكم وتطبون للعبة. لا لا فنشه، يلا ندخل فنشه فنشه، يلا ندخل فنشه، لك فنشه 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 فنشه. هسه ندخل وربي وربي، هسه ندخل، اسهل طريقه تصير فيها خنزير والكامل، وربي انا خنزير. تفني صاحبنا اليوم انا على والدك، والله اليوم اطيح حظك، ورب النعمه اطيح حظك. ابلع على المعفن، ليش تفني صاحبنا؟ لك هذا الغالي صاحبنا، هذا العزيز على قلبنا. شوف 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 وين كبر باع، وين كبر بالبيت، بالحمام. لك انت جاي تسبح مكبرت انت، شوف لي بدو اطلع، والله اليوم اطيح حظك، جبت الشهاده راسي بفتح الباب. لا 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 عادي، حتى لو ترسم عادي عادي، لا ترسم، حتى لو ترسم عمو عادي، هذا يريد اللي يفنشني والله. Wait a minute. فنشه تعال فنشه تعال، لك finish هذا فنشه والله، لك هذا يريد اللي يفنشني. لا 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 طب الكاميرا. اسمع الموضوع كالآتي، اليوم weekend يعني party، يعني تتعدل وتكشخ، ما تعرف لا تحاتي. لحظة لحظة برسلك location، خذ لفة على المكان، هذا واقع مش animation، يعني بتطلع انت فنان.